السلام عليكم. اليوم غادي نقترح عليكم واحد الكوكتيل ديال الفواكه كيجي خطير ومنعش. غادي نحتاجو له هنا اي فاكهة عندكم. انا عندي هنا العنب congelé، عندي هنا جوج خوخات، عندي حبيبات ديال ال fraise، عندي حبيبات ديال الليمون ال clémentine اولا المندرين، عندي شوية ديال الدلاح بقى، عندي هنا عاوتاني هذا الليمون الحامض. كنجيب القالب السكر وكن نحك فيه le zeste ديال الليمون الحامض، ومن بعد كنعصرو وتن نخليهم كنديرهم في البويطات، وفوق ما بغيت كنجبد هنايا. هنا راه فيه السكر، الحلاوة ما غنديرو كاع الحلاوة، وعندنا شوية د الماء باش كنخثروا هاد العصير ديالنا. اول حاجة غادي ندير انني غادي نطحن هاد العنب والليمون والدلاح. علاش؟ حيت فيهم هذا، واخا العنب راه ما فيهش العظم ولكن فيه la peau، باش يجينا داك العصير ديالنا ولا داك الكوكتيل كيجينا شوية الملبس ديالو زوين. يعني من بعد ما طحنت العنب والدلاح وداك الليمون الحامض اللي عندي، ما درت فيهم لا ما لا والو، دابا غادي نصفيهم. يعني من بعد ما طحنت وصفيت العنب والدلاح والليمون، عطاوني هاد العصير. راه مازال ما زدت لا ما لا والو، غنديرو في الخلاط. غنزيد عليه هاد العناصر الاخرى، الخوخ، الفريز، والمندرين اولا ال clémentine. غنطحنهم وعاد نشوف واش نزيد الماء ولا لا. ها هو دا، ما زدتلو لا ما لا والو، كنظن بلا ما نزيدلو لا ما لا والو. هي القرعة اللي درت ما استعملتهاش. العصير ديال الفواكه ديالنا اولا الكوكتيل ديال الفواكه ها هو دا وجد، راه جا خطير. المذاق ديال دوك العناصر اللي درناه جاو غزالين وباردين مزيان. نتمنى تكون هاد الفكرة نالت الاعجاب ديالكم، تشجعونا بالاشتراك واللايك. مع السلامة.